عاصفة الحزم عاصفة الحزم وهجلها من بحار الحزم عاصفة الحزم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. والحمد لله هذه الدولة من وحدها في عهدها الجديد وهي كما تشوف الحمد لله أمن واستقرار، وهي أساسا محمد بن سعود قامت على الإسلام والعقيدة الإسلامية، ونسأل الله عز وجل أن يرزقنا شكر نعمته وأن يوفقنا جميعا خدمة ديننا وبلادنا وشعبنا. والشكر والسلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن ديننا قام على العدل وعلى نصر المظلوم وعلى أداء حق الجار وعلى العمل على أمن النفس وأمن المال وأمن العرض وأمن البلد. وإنما قام به خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وأشقاؤه من عاصفة الحزم المباركة المسددة الموفقة التي جاءت في وقتها. إن هذا عمل موفق وعمل مجيد. فعاصفة الحزم هي عاصفة ردع الظلم، هي عاصفة نصرة المظلوم. فتأمل سلمان خطر الأمة، وتأمل خطر الحوثيين، وتأمل خطر الرافضة، فما كان منه إلا أن اتخذ قرار هذا الحزم لحماية شعب اليمن من خطر الميليشيات الحوثية ومن يعاونها في الفساد بأرض اليمن وقتل أهله. يسطره التاريخ بمداد من ذهب، فجزاه الله خيرا وأشقاؤه كذلك. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. إذ يقول صلى الله عليه وسلم: انصر أخاك ظالما أو مظلوما. كما اتخذ النبي صلى الله عليه وسلم قرار حزمه في معركة أحد. نعم، ما أشبه الليلة بالبارحة. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. أسرج لها الريح لا قالا ولا قيلا، صنعاء قد ملئت رعبا وتضليلا، وهجلها من بحار الحزم عاصفة تجتاح أبرهة الحوثي والفيل، وسقلها كهزيم الرعد سارية تضج في الكون تسبيحا وتهليلا، واقدح لها مثل خطف البرق صاعقة، فإن في البرق تخويفا وتأميلا، وسم بالله تمطر كل قاصمة بإذن خالق ميكال وجبريل، واغسل بها يمن الإسلام من زمر هوت لخامنئي حبا وتبجيلا، وذكر الفرس أن القادسية ما زالت ترتل فينا النصر ترتيلا، وأن ذي قار ما زالت ملاحمه تؤصل المجد في الأجيال تأصيلا، واكتب لطهران من قلب العروبة من رياض عبد العزيز العز إكليلا، من رد هدهد سلمان السلام يجد جواب غضبته طيرا أبابيلا. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. وإن حق الجار على الجاره أن يقوم بحقه على الوجه المطلوب، واليمن جار لنا وشقيقة لنا، وقد استنجد
رئيسها الشرعي بهذه البلاد الطيبة المباركة، فقامت هذه المملكة بقيادة خادم الحرمين الشريفين بإغاثة هذا الملهوف الذي يحتاج إلى الإغاثة وإلى رد اعتباره له. فهؤلاء الأعداء من الحوثيين الذين اتبعوا الصفويين قد تبرأ منهم علماء اليمن، فقد عمل إخواننا من أهل السنة في اليمن تقارير عنهم كثيرة تنبئ عن فساد طويتهم وفساد سريرتهم وفساد معتقداتهم لاتباعهم للصفويين في قم وطهران، فضلا عن تصريحاتهم المتكررة بتهديد أمن الخليج ومقدسات المسلمين. فجاءت العاصفة لرد الفتنة والشر عن بلاد المسلمين، وحفظا للحقوق ونصرة للمستضعفين وحفظا للمصالح العليا للمملكة والدول العربية والإسلامية. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. ولم يدري أن البحر يعجز غارفه وأن ليالي نجد ما حل نومها، وصنعاء في القيد المجوسي راسفة وما حل في أيامها عيش ساعة، وفي عدن شمس الحضارة كاسفة، وأن عصا موسى إذا جد فاجر كفرعون ما زالت على العهد لاقفة، وأن لسلمان العروبة لفتة عبوسا لأحلام الطواغيت ناسفة. إمام له الرحمن أسنى بصيرة بطب الخطوب المدلهمات عارفة، وخاط له بالنبض ثوب محبة مجللة بيضاء كالسيل جارفة، ومد له من طوله حبل همة مزمجرة عصماء كالرعد قاصفة، وأطعمه من نوره ومض حكمة مجنحة عذراء كالبرق خاطفة، يفهمها الرحمن سلمان وحده إذا حلت الجلة وحار الفلاسفة، فتستيقظ الدنيا له من سباتها، وللعزم إعصار وللحزم عاصفة. جنود الوطن الحر امضوا وانحروا الشر ودكوا البغي دكوه، لكن علقما مر وكونوا في مضي يزف الفر بالكر من الجو فتصبر وسقف يملأ البر. جنود الوطن الحر امضوا وانحروا الشر ودكوا البغي دكوه، لكن علقما مر وكونوا في مضي يزف الفر بالكر من الجو فتصبر وسقف يملأ البر. سعوديون والعزم فينا شعل النار، بنا الإقدام والحزم نحمي بالفدا الدار. سعوديون والعزم فينا شعل النار، بنا الإقدام والحزم نحمي بالفدا الدار. بنا الإقدام والحزم نحمي بالفدا الدار. وتقتات وتزداد وتفني المر بالصبر، فهذه صرخات الجيوش اليوم تزهر، وهذا علم العز في العلياء أخضر. وهكذا ما خال عاصفة الحزم إلا أنها صاحبة هذا الهدف لإعادة الشرعية وتأمين أهل اليمن ولاجتثاث تلك اليد الآثمة التي طال لسانها. وينبغي أن تتجنب الإشاعات التي يثيرها المغرضون وليس من ورائها إلا إثارة الفتنة. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا
قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. ولله الحمد والمنة والأمل كما رأيتم أن ساق تلك الشاحنات المليئة بالتغذية لإشباع الجائع وإكساء العاري وتعليم الجاهل، نعم، وتأمين الخائف، فملايين أصبحت تحت شعار الأمل لإعادة اليمن بإذن الله عاجلا غير آجل سعيدا، فهو يمن السعيد، واليمن السعيد بإذن الله يعود يمان ويعود إيمان ويعود حكمة، ويقضي الله عز وجل على الرافضي الحوثي. أما كلمتنا للقيادة الحكيمة، الفضل لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، فهو صاحب الفضل والمنة، ثم لخادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وأشقائه الذين تعاونوا مع هذا الحق الذي ينبغي بأن يظهر وأن يبين. ونحن معك نؤيدك وندعو الله لك بالنصر والتمكين. سر على بركة الله، سددك الله يا خادم الحرمين، وسدد ولي عهدك وولي العهد ووزير الدفاع وأصحاب القرار الشجاع. فإننا نرفع إلى مقامكم الكريم يا خادم الحرمين الشريفين تأييدنا ومساندتنا لما تقومون به من نصرة لهذا الدين وأهله. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتلا انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. أما جنودنا الأشاوس في البر والبحر والجو فندعو الله أن يسدد رميهم. فإن رباط يوم في سبيل الله خير من الدنيا وما عليها، وقد ورد بأن عمل المرابط يجري له حتى يوم القيامة، وهذه منقبة من مناقب هؤلاء البواسل الشجعان الذين نسأل الله عز وجل لهم التوفيق والسداد. صبرا واحتسابا، فهنيئا لجنودنا المجاهدين شرف الشهادة في سبيل الله، ثم بالدفاع عن أمن الحرمين الشريفين. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. فليصبروا وليحتسبوا وليعلموا بأن لهم من الخير والثواب ما لا يعلمه إلا الله عز وجل، ونسأل الله تعالى أن يحفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم، ونعوذ بالله أن يغتالوا من تحت أقدامهم. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم انصر إخواننا المرابطين على الثغور، اللهم ثبت أقدامهم، اللهم صوب رأيهم وافتح لهم فتحا مبينا وكن لهم ناصرا ومعينا. أسأل الله للجميع السداد، أسأل الله أن يجعل العزة على يد سلمان وإخوانه، وأن يمكن لهذه البلاد، وأن يقضي على المنافقين في سائر البلاد، وأن يحقق للأمة نصرها
وعزها. اللهم قلت وقولك الحق المبين إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد. اللهم يا ذا البطش الشديد يا فعالا لما تريد يا جبار السماوات والأرضين. اللهم عليك بالحوثيين، اللهم لا تبق لهم راية، اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم، اللهم اهزمهم وزلزلهم، اللهم لا ترفع لهم في الأرض راية واجعلهم لغيرهم عبرة وآية. اللهم اجعل تخطيطهم دمارا عليهم ووبالا يا رب العالمين. فالله نسأل أن ينصر جندنا وأن يحقق آمالنا وآمالهم وأن يحمي حدود بلادنا. صل اللهم وسلم على حبيبنا محمد. بين الحزم والأمل تعيشه هذه البلاد بإذن الله، ولله الحمد والمنة، مع ما نراه من حزم نعيش أمنا وأملا وآمالا أن يعيد الله عز وجل النصر لهذه الأمة. إنه على كل شيء قدير، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.